تحية طيبة لكل متتبع قناة مصدق آرت أكاديمي في درس جديد. تعليم رسم المناظر الطبيعية الواقعية خطوة بخطوة. في هذا الدرس غادي نرسمو إن شاء الله صخور وأمواج البحر بطريقة احترافية وواقعية. في البداية اللون الأزرق هو البنفسجي، وغندرجو إلى مستوى نصف اللوحة. في مستوى النصف غندير اللون الأصفر أوكر والبنفسجي والأبيض، وغنحاول ندمجهم مع اللون الأول. لون فوق خففته بإضافة اللون الأبيض، الآن غادي نضيف ليه اللون الأزرق والبنفسجي مرة أخرى. ولاحظوا دائما درجة اللون. لماذا درت هذه العملية؟ باش يبقى دائما تدرج لتحت بين تدرج اللون. لذلك غندير اللون والدرجة ديالو، نعاود ندير لون آخر والدرجة ديالو باش يبان تدرج اللون لتحت على مستوى خط الأفق. وهذا ما أريد في هذه العملية. وغادي تشوفوا كيفاش غادي يدرج اللون، وغتبان هاد الدرجة منسجمة مع الدرجة لتحت بكيفية رائعة. لاحظوا الآن ضروري استعمال الماء في هذه العملية. هذا كله لون السماء. غنبدا الآن في لون البحر، اللون الأسود والأزرق والبنفسجي والأخضر. ولاحظوا الدرجة كيفاش تغيرت من الفوق لتحت. وهذه العملية هي البناء اللوني للوحة ككل. ولاحظوا دائما درجات اللون اللي كنستعمل في كل مرحلة، لأن هذه المسألة مهمة. لاحظوا الآن على الجهة اليمنى كيفاش خففت اللون بإضافة الأزرق والأبيض على نفس الطبقة. ثم غنبدا نقوي في الطبقة ديال اللون بإضافة الأسود دائما، لأنني كيف ما قلت درت اللون الأسود والبنفسجي والأزرق والأخضر. غنضيف دائما اللون الأسود على نفس الطبقة. غتلاحظوا كيفاش غيبدا الفرق يبان في اللون. كنتكلم على الجهة اليسرى، أما الجهة اليمنى درنا فيها درجة واحدة، خففنا اللون اللي على اليسار بإضافة الأبيض والأزرق. لاحظوا التدرج الآن كيفاش غيعطينا تغير اللون بصفة كبيرة. لاحظوا المقدمة ديال اللون والمؤخرة ديال اللون. الآن غادي نضيف الأخضر، اللون الأخضر على نفس الدرجة ديال اللون اللي بديت بها التلوين، اللي هي الأسود والأزرق والبنفسجي والأخضر. غنضيف الأخضر باش نعطيه هنا لون أخضر، لأن هاد الأمواج غتكون يعني متنوعة الألوان، فيها الأخضر فيها البنفسجي فيها الأزرق فيها الأحمر وهكذا. غادي نشوفوا من بعد، لأن هذا غير بناء لوني. غنعاود نضيف اللون الأبيض والأزرق والأخضر على نفس الطبقة اللي على الجهة اليمنى باش تبان إضاءة على هذه الجهة. ثم ندير اللون البني، دمجت فيه الأحمر والأصفر أوكر والأسود. وبطبيعة الحال حتى البنفسجي ضفته، لأنه خاصو ينسجم مع الألوان الأخرى ديال البحر. وهذه غتكون رمال بمثابة رمال. وحاولوا تفهموا بأن هذه العملية في الحدود ديال التلوين كلها راها رسم أبعاد في نفس الوقت، لأن هذه المساحة اللي كتشوفوا فيها ديال الرمال. لاحظوا الرمال اللي غتكون مبللة بالمياه بطبيعة الحال، لأن الرمال اللي غتكون ناشفة كلها غتبقى في المساحة اللي فارغة. غنديرها باللون أصفر أوكر واللون البني. نحاول ندمج اللون البني مع لون البحر باش يخلي لي دائما اللون الخليط اللي غنخدم عليه الأمواج في الأخير. لاحظوا هذه عملية ديال البناء اللوني، وفي نفس الوقت بناء الأبعاد في هذا المنظر. وكيف ما كتشوفوا لحد الآن ما كاينش التخطيط غيكون في الصخور فقط. الآن غادي نلون المساحة اللي بقات فارغة بالرمال، اللون الأصفر أوكر مع البني درت فيه اللون أسود وأحمر. بطبيعة الحال غنضيف اللون الأبيض على هذه التركيبة. شوفوا درجة اللون، ندمج الأوكر مع اللون ديال البحر، وكذلك مع اللون البني اللي كاين في الرمال المبللة بأمواج البحر. الآن اتضح لي المنظر ديالي كيفاش غيكون. غادي نخطط الصخور اللي غتكون وسط اللوحة ومال اللوحة ومزينة هذا المنظر. صخور يعني كلسية كبيرة. لاحظوا التخطيط ديالها، وراني درت خطوط وهمية
قلم الرصاص باش رسم عليها بالصباغة بفرشاة لسان الطير وباللون البني. تخطيط سهل. لاحظوا منين جا الخط الأخير والأول اللي غادي ندير هنا، لاحظوا الفوق النقطة اللي انطلقت منها في التخطيط فين انتهيت الفوق وفين انتهيت لتحت. حاولوا ما أمكن دائما ديروا واحد الدراسة لهذا النوع من التخطيط، لأن الصخور خاصها تجيني مناسبة للمنظر الطبيعي ديالي. دائما حاولوا تبنيو بناء احترافي واقعي باش تبداو صحيح، لأن البداية هي النهاية. الآن غنبدا في التلوين ديال الصخور ديالي باللون الأسود والبنفسجي والأحمر. لاحظوا فرشاة المروحة، ثم غنزيد الآن اللون الأحمر. دائما ما نمشيش بطبقة واحدة لتحت ديال الصخور. كيف ما شفتوا راني درت اللون الأسود ودمجته مع الأحمر، ولكن قويت فيه اللون الأسود. لذلك الطبقة اللي كنستعمل الآن مختلفة على الطبقة اللي استعملت في الأول. نحاول نلون وما نفوتش الخط اللي خططت في الأول، وكذلك نغير اللون على حسب الإضاءة اللي غتجي من بعد، لأن هاد الألوان ألوان الظل غادي نبني عليها ألوان الضوء، لأن المنطقة اللي كندير فيها مثلا اللون خفيف غتكون فيها الإضاءة أقوى. اللون والمنطقة اللي كنكون فيها درت اللون قوي غتكون فيها ظل، ما غتكونش فيها الإضاءة. على أقصى الجهة اليمنى غنضيف اللون أسود لتحت كيف ما العادة، لأن لتحت الصخور قوية وفيها ظل قوي. ضفت الأسود مع الأحمر بطبيعة الحال، والفوق غادي نتوجها باللون الأسود والأحمر والبنفسجي. ولاحظوا التركيبة اللونية في الصخور في الأخير كيفاش دايرة متنوعة. ثم نبدأ في السحب غادي نحاول ندير لون أحمر وبنفسجي وأصفر في البداية، لأن هاد المساحة على مستوى خط الأفق اللي بقات مضيئة كلها غتكون سحب، كأنها يعني سحب جاية من غروب بألوان دافئة. لاحظوا دائما طريقة ديال الضرب بالفرشاة واللون وكيفية استعماله. غنحاول ندير خطوط يعني مائلة على الجهة اليسرى، ثم نضيف اللون الأزرق والبنفسجي من الفوق، لأن هذا اللون البنفسجي والأزرق غيعطي انعكاس ديال الألوان الفوق اللي هو اللون البنفسجي والأزرق. دائما الألوان خاصها تكون منسجمة وكتعطي الانعكاسات الرافلة في كل زوايا المنظر. غندير واحد الجبل على مستوى خط الأفق، غيبان جبل بعيد بنفس اللون اللي درت به السحب، اللون الأزرق والبنفسجي. وبطبيعة الحال هذا اللون ديال السحب راه ضفت فيه اللون الأسود. ثم نحاول ندير مساحات ديال اللون كذلك هنا في هاد الجهة بخطوط كيف ما كتشوفوا صغيرة ورقيقة ومتداخلة باش نبين تكتل سحبي على مستوى خط الأفق. ثم نوزع الآن اللون الأبيض بسحب غتكون مالئة المساحة ديال الجهة اليسرى، وبنفس يعني بنفس الريتم ديال السحب غادي نرسم سحب أخرى الفوق بنفس الشكل، سحب مائلة على الجهة اليسرى. ولاحظوا كيفاش غنلعب بطريقة وضع أشكال السحب بفرشاة الأنجل. ولاحظوا باللون الأبيض نحاول نركب السحب كأنها سحب متقطعة، لأن كيف ما قلت في حلقات سابقة بأن السحب أشكال وأنواع، تتعدد سحب السماء كيف ما تتعدد الألوان. سحب أفقية مموجة، سحب مقطعة كأنها نقاط، سحب دائرية، على حسب كل منظر طبيعي كتكون السحب. وحتى الألوان ديال السحب تختلف على حسب وقت المنظر، لأن تحديد وقت المنظر باللون قمة ديال الاحترافية. لذلك دائما اختاروا الألوان المناسبة في المناظر المناسبة. لاحظوا الآن بناء اللون ديال السحب. غندخل الآن اللون اللي بديت به الأول اللي هو بنفسجي وأحمر وأصفر، طبيعة الحال أصفر أوكر.
غنحاول ندير واحد المسحه او لسعه فوق اللون الابيض بفرشه الانجولو، ونعاود نضيف اللون الازرق والبنفسجي كانه تضليل او انعكاس كيف ما قلت ديال الالوان اللي في الخلفيه اللي هي الوان السماء. ولاحظوا الضربات راها خفيفه، نخلي جزء دائما ديال اللون الابيض ظاهر وبين على الجهه اليسرى، ويبقى الفوق كله هذا الانعكاس اللي هو اللون الاحمر والبنفسجي والازرق والبنفسجي. ثم بفرشاة المروحة الرقيقة وباللون الابيض غندير يعني انعكاسات ضوئية بين السحب بخطوط كيف ما شفتوا دقيقة ورقيقة غتبان بين السحب باش تأكد ليا بعض الانعكاسات الضوئية من الجوانب ديال السحب. ولاحظوا الضربات راها خفيفة باش نبين انا ضربات السحب وانعكاسات السحب. الان غنمشي للبحر. شوفوا اللون اللي غنستعمل، غنعاود نضيف على نفس التركيبة الأولى اللون الأسود والأخضر. التركيبة الأولى نذكر بها اللون الأسود والبنفسجي والأزرق والأخضر، غنضيف الأخضر والأسود على نفس التركيبة باش نقوي اللون ونديرو الفوق. لاحظوا بفرشاة المروحة ونصنع أمواج، وهاد العملية حاولوا تنتبهوا لها. شوفوا الطريقة ديال رسم الأمواج بفرشاة المروحة، وهذا غير ظل ديال الأمواج لأن هناك إضاءة غادا تجي من بعد. البناء اللوني دائما كيف ما قلنا كيبدا بألوان الظل. ولاحظوا راني درت لون فراش في الأول، ثم دابا كنستعمل لون الظل في الأمواج، ومن بعد غادي ندير التفاصيل وألوان الإضاءة. هنا لون أخضر وأزرق وأسود، غادي نحاول نوزعو في المساحات ما بين الصخور باش تبان أولا حركة مياه ويبان موج، ثم نأكد باللون الأسود على الجوانب. المساحة اللي بقات لتحت ديال الرمال المبللة والرمال الناشفة كلها غنخليها باش ندير فيها أمواج أخرى. الآن غادي نشاغل بأمواج البحر باش نوزع فيها الألوان أولا ديال الظل. لاحظوا كيفاش كنأكد ألوان الظل بالفرشاة المروحة وبطريقة ديال ضربات يعني مدروسة، لأن هذا النسق باش غادي الأمواج مائلة على الجهة اليمنى كأنه خط من الجهة اليسرى نحو الجهة اليمنى إلى الأعلى، كيمشي مع نسق أبعاد الرمال باش يكون تناسق في الأبعاد. ولاحظوا بأنني كنبني الأبعاد بالألوان. الآن جاء دور الإضاءة. اللون التيركواز اللي درت فيه البنفسجي والأزرق والأبيض والأخضر عطاني هاد الدرجة، غنبدا نوزعو فوق اللون اللي درت ديال الظل، لأن اللون ديال الظل اللي درت خليت فراغات يعني باش نبين اللون اللي كان الأول اللي هو اللون الأصلي غندير فيه هاد الإضاءة، لأن اللون اللي درت ظل ما خصنيش نقيسو بالإضاءة، غيبقى دائما راخب الظلال ديالو للإضاءة. نمشي لمقدمة خط الأفق باش ندير خطوط مقطعة رقيقة ودقيقة كأنها نقط نبين بها أمواج بعيدة بفرشاة لسان الطير. ولاحظوا العملية ديال التوزيع، كندير خطوط متقاربة يعني وما طويلاش باش نبين بأن هناك أمواج بعيدة، لأن البعد غيبين لي تقطع الأمواج، أما القرب كتبان الأمواج طويلة ومسترسلة كيف ما كتشوفوا، موجة طويلة غتبين لي القرب ديال الموجة وهكذا. وقاعدة ديال استعمال اللون أن اللون البعيد هنا ديال الأمواج غادي نحاول نعطيه اللون الأبيض ونخففه أكثر. اللون القريب هنا غنعطيه عمق كيف ما شفتوا تيركواز قوي، ضفت عليه الأخضر والأزرق، والوسط درت فيه البنفسجي والأبيض، والبعيد غادي نحاول نقوي فيه اللون الأبيض باش يبان هناك انعكاس ضوئي بعيد. لاحظوا البناء ديال الأمواج، دائما خليت المساحة ديال الظل اللي درت الأولى باش نوزع فيها بعض الأمواج الرقيقة. الآن بفرشاة المروحة مرة أخرى واللون الأخضر باش نوزع انعكاس ضوئي. هنا جاي غيكون هو الدرجة الأولى ديال اللون، لأن غتجي درجة أخرى فيها الإضاءة. غنمشي بنفس النسق على حركة الموج، لأن حركة الموج كيف ما قلنا
غدا من الجهة اليسرى إلى اليمنى إلى الأعلى. كذلك اللون الأخضر شوفوا كيفاش درت ليه، ونرجع للون اللي درت فيه الإضاءة في الأول اللي هو الأزرق والبنفسجي والأبيض مع الأخضر. تيركواز يعني متنوع، مرة كندخل ليه البنفسجي، مرة كنعطيه الأزرق والأخضر. لاحظوا ضربات اللي درت هنا بفرشاة لسان الطير، ضربات مقطعة بعيدة وخطوط أفقية مقطعة، وهنا كنحاول ندير خطوط مموجة باش نعطي واحد الحركة موجية هنا، وفي نفس الوقت راه غيكون انعكاس لوني خارج من بين الصخور. ولاحظوا معايا الفرشاة وكيفية استعمالها. نحاول دائما الفرشاة رقيقة اللي غادا تصنع ليا الحركة ديال الموج، لأن هنا تفاصيل في هذا المنظر خاصني لابد من نستعمل فرش رقيقة اللي غادا تعطيني الدقة في التفاصيل. نزيد نأكد الآن اللون اللي درت ديال الظل اللي هو الأسود والبنفسجي والأزرق والأخضر. ولاحظوا ضربات ديال فرشاة لسان الطير كيفاش غنحاول ندير امتداد للأمواج ديال الظل، لأن مني درت لها الإضاءة قطعتها، لذلك غادي نحاول نعطيها امتداد باش نطولها وتبان حتى هي في المنظر عاطية الأهمية ديالها. الظل والضوء كما أقول دائما، استعمال الظل والضوء هو السر في رسم مناظر طبيعية واقعية. ونحاول ندخل هذا اللون وسط الأخضر باش يعطينا كذلك تفاعل مع الظل للصخور في المياه، لأن الصخور راخية بالظلال ديالها وفي نفس الوقت بالانعكاس الضوئي على الأمواج، لأن الأمواج هنا متحركة خاصها تعطيني واحد التنوع لوني. نعاود نضيف الآن اللون الأبيض كيف ما قلت لكم، غنضيف اللون الأبيض غيعطيني نهاية الإضاءة وأمواج غتبان بعيدة بفرشاة لسان الطير. غنحاول دائما ننوع الفرش، ندير فرش رقيقة وفرش يعني مسطحة باش ننوع حتى من الضربات. لاحظوا ضربات اللون الأبيض كيفاش غيجي فوق الألوان باش يبين إضاءة قوية. كذلك الوسط غندير لون أبيض، وهنا اللون خفيف غنحاول ندير ضربات فقط باللون الأبيض باش يبين انعكاسات ضوئية خارجة من بين الصخور. طبيعة الحال راه هي النتيجة ديال الانعكاس لألوان السحب والسماء على هاد الزاوية. ثم غنضيف اللون التركواز مرة أخرى بين الأمواج. غنمشي للون الأخضر باش نبدل درجة اللون ديالو ونعطيه واحد الإضاءة بإضافة الأصفر. درجة الأخضر الأولى غنضيف لها الأصفر باش نعطيه هاد الدرجة، نحاول نوزعها بين تحركات الأمواج باش تعطينا إضاءة وانعكاس ضوئي على هاد الزاوية. ولاحظوا التفاعلات اللونية ما بين الأخضر والأزرق والبنفسجي والأسود. واستعمال اللون هنا خاصو دائما يكون دقيق وقانوني. حاول نضيف اللون الأخضر كذلك على المساحة اللي فيها الأمواج، المساحة اللي قريبة من الرمال، لأن هاد الزاوية غتكون بطبيعة الحال فيها عمق وفيها ظل. الآن جا دور اللون البنفسجي والأزرق بفرشاة المروحة. غنحاول ندير أمواج يعني انقلاب أمواج أو زبد الأمواج، الرغوة اللي غتكون في الأمواج هنا بهذا اللون. شوفوا كيفية ديال توزيع اللون هنا والطريقة ديال توزيع اللون بفرشاة المروحة باش نبين هنا أمواج منقلبة يعني وبداية أمواج. ضربات ديال فرشاة المروحة بطرف الفرشاة كنحدد أولا اللون ندخله مع الألوان الأخرى وندير بعض الخطوط مموجة باش نصنع أمواج. هنا لاحظوا صناعة بعض الزبد والأمواج اللي غيكون نهاية هاد الشطر من الأمواج، وتبدأ بداية أخرى على هاد الشاطئ والرمال. ولاحظوا الأبعاد ديال هاد الموجة كيفاش صنعتها بالمقارنة مع اللون البني اللي هو الرمال المبللة. لاحظوا حتى الرمال المبللة فيها تدرج لوني إلى الرمال اللي ناشفة.
لاحظوا التدرج اللوني، ولاحظوا اللون البني كيفاش مدرج، واللون البنفسجي والازرق. الان غنوزع اللون الابيض وغندير خطوط. لاحظوا هاد الزيكزاك ديال الخطوط اللي غيخلق لي امواج هنا وزبد ديال الامواج ورغوه كيف ما شفتوا بفرشاه الانجلو. نحاول نغني هاد المساحات. دائما اللون الابيض كينسجم انسجام كبير مع اللون البنفسجي وازرق وكيعطينا الواقعيه كيف ما كتشوفوا. نحاول دائما ندير تكتل ديال اللون الابيض هنا بزيكزاك وبعض الحركات ديال الخطوط والعروق اللي كتبين لنا الموج هنا وحركه الموج على هذه المساحه. ثم غنجي المساحه لتحت باش نوزع فيها لون بنفسجي كذلك وازرق بنفس الفرشاه. وحاولوا تلاحظوا معايا الضربات وكيفيه وضع الفرشاه في هذه المساحه. دائما الفرشاه كانني العب بالفرشاه باش نصنع مثل هذا الموتيف وهذه الضربات وتعطيني امواج محركه على الرمال. نعطيها الاضاءه كذلك باللون الابيض وهكذا. لاحظوا عمليه التوزيع ديال اللون وحركه الفرشاه، لان حركه الفرشاه مهمه جدا في صنع مثل هذه الضربات الواقعيه اللي كتشوفوا فيها. كينسجم اللون تماما مع امواج البحر. ولاحظوا تشابك اللوني الان ما بين البنفسجي والازرق والابيض، والعروق الرقيقه والعروق الغليظه اللي درت هنا خلقوا لي هنا زبد ورغوه وامواج يعني متشابكه هنا. ثم كتبقى لي المرحله اللي ما بعد هاد الامواج اللي هي زيكزاك بفرشاه لسان الطير غنديرو باللون القرمزي والابيض. ولاحظوا هاد اللون مختلف على الالوان الاخرى لانه يجمع بين اللون ديال الرمال المبلله ولون الامواج الزرقاء. لذلك دائما ردوا البال لهاد التركيبات اللونيه اللي كتعطينا الفارق 100%. درت خطوط هنا، نحاول نجر جرات بفرشاه المروحه باش ندير امواج شفافه، امواج رقيقه غتخرج ليا من هاد الحركه الموجيه على الجهه اليسرى. لاحظوا الضربات ديال الفرشاه مره اخرى وشوفوا اللون كيفاش بان، لانه ينتمي الى اللون ديال الرمال ولون الامواج. حاول دائما نكون ذكي في توزيع مثل هاد الضربات، ذكي في اختيار اللون وذكي في توظيفه. لاحظوا ضربات ديال الفرشاه المروحه الرائعه اللي كدير لي الفارق في هاد المنظر الطبيعي. ثم غنوزع بعض الضربات ديال فرشاه المروحه حتى هي لها تاثير. لاحظوا بنفس اللون. ثم غنضيف اللون اصفر ولون بني، لون اصفر وبني، اصفر اوكر بطبيعه الحال مع اللون ديال الرمال. غنوزعو في هذه المساحه لان حتى هو انعكاس وغيعطينا انعكاس. ولاحظوا عمليه الضربات بالفرشاه كيفاش عطاتني الفارق وبينت بعض الانعكاسات الضوئيه. بطبيعه الحال راني ما غاديش ندير جميع التفاصيل، ولكن غتاخذوا المهم اللي غادي تستافدوا منه. لاحظوا الان اللون الابيض غادي نحاول نوزعه بقوه على هذه المساحات. شوفوا التكدس اللوني اللي درت هنا، رغم انني كنهى على التكدس اللوني ولكن نحاول ندير تكدس بطريقه احترافيه وواقعيه، لان احيانا اللون ما يتكدش بهذه الطريقه. هنا عندنا حاله خاصه لانه موج وحركه موج وبعثره للمياه، خاصنا نحاولوا دائما نخرجوا لون الظل والضوء ونصنعوا الفارق بالموتيف وبالضربات ديال الفرشاه. لذلك نكونوا اذكياء في جميع المراحل ديال الرسم. هناك اشكال متعدده اللي خاصنا ننتبهوا لها، وضربات كتجي فجاه في المناظر الطبيعيه. الرسام دائما يكون مستعد لجميع الضربات. غندير هنا اللون الاصفر والاخضر مره اخرى باش يعطينا الاضاءه بشكل كبير. ثم ننطلق في توزيع الاضاءه في الصخور. اللون الاصفر اوكر مع البني، لون اصفر اوكر مع البني، يعني لون الرمال المبلله مع لون الرمال الناشفه. شوفوا الدرجه ديال اللون وشوفوا طريقه
توزيع اللون بفرشاة الأنجلو المربعة. دائما كنحاول نسطح الفرشاة ونلون الجهات اللي خصني نلون بهذا اللون، الجهات الأخرى غنخليها فيها ظل باش نعطيها ألوان أخرى. لاحظوا الطريقة ديال التوزيع فقط، لأنني ما كنديرش التلوين سطحي كامل، كنجر بجرات خفيفة وكنحاول ندير يعني فارق ما بين الألوان، نخلي فراغات ديال الألوان هنا باش يبقى يبان لون العمق. بدلت اللون هنا بإضافة الأصفر. ولاحظوا دائما العملية ديال التوزيع هاد الطريقة باش كنوزع اللون حتى هي كتعطيني الموتيف ديال الواقعية في الضربات، لأن لا خدمتها مباشرة بالفرشاة ما غاديش تخلق لي هاد الفارق ديال الضربات وديال النتوءات اللي كاينه في الرسم. لذلك حاولوا ما أمكن ديروا مثل هاد الضربات. وهاد العملية راه ممكن تنوب عليا السكين في مثل هاد الضربات، ولكن أنا أحبذ الفرشاة كتعطيني فارق في مثل هاد الضربات باش نحدد الموتيف ديال الضربات ونحدد بعض النتوءات في المنظر باش تبين لي الشكل كأنه واقعي، كأن الصخرة صخرة. وهذه غير البداية ديال بناء لوني فقط. لاحظوا مرة أخرى بدلت اللون بإضافة الأحمر على الأصفر. لذلك الألوان حتى هي ديال الضوء حاولت ننوعها على حساب التنوع اللوني اللي كاين في ألوان الظل. الآن غادي نبدا في التفاصيل. غنعطي إضاءة على الجهة اليسرى باللون أصفر وبني، وبطبيعة الحال هذا الأصفر والبني اللي استعملت أنا في هذا اللون راه كنضيف ليه بعض اللون الأبيض على حساب المساحات اللي فيها الإضاءة. بفرشاة لسان الطير كنحاول نصنع هاد الضربات من الجوانب باش نبين الإضاءة ونبين حتى نتوءات الصخور على الجهة اليمنى، أقصى الجهة اليمنى. لاحظوا ضربات بخطوط كنحاول ندخل فيها ببعض التفاصيل ونخلي المساحات اللي لونت يعني من بعد كنربط اللون اللي درت مع المساحات اللي لونت، ولكن من بعد غنرجع لها ندخل لها بعض الإضاءات كيف ما كتشوفوا باش نخلق فيها حتى هي حركة وحياة. لأن اللون في الأول بداك التوزيع ما بينش، ولكن من غتبدا تدخلوا الإضاءة والتفاصيل غادي تحرك اللون وتبان لكم الأدوار ديالو في هاد التوزيعة اللي درت الأولى. ولاحظوا حتى الفراغات اللي خليت بالفرشاة كيفاش بانت الآن مني بديت كنوزع في اللون ديال الإضاءة على هاد المساحة. الفراغات ديال ضربات الفرشاة عندها أثر، عندها أهمية. لذلك درت التوزيعة الأولى بالفرشاة بديك الطريقة، نعطي إضاءة من تحت هاد الصخور باش يبان انعكاس ضوئي على المساحة. لاحظوا بضربات خفيفة وبفرشاة لسان الطير، ثم نوزع اللون البرتقالي على هذه المساحة لأن الانعكاس غيكون دائما مستمر. غنمشي على نفس النسق بصنع يعني التفاصيل في المساحات اللي بقات فارغة بلا لون، باللون البرتقالي واللون الأصفر واللون الأبيض وهكذا. نحاول دائما ندير ألوان من نفس العائلة ديال الألوان اللي درت، ألوان ترابية فيها لون بني، لون برتقالي، لون أصفر، لون أبيض وهكذا. لاحظوا التوزيع الآن بفرشاة لسان الطير باللون البرتقالي باش نبدا نصنع الآن انعكاسات ضوئية وبعض نتوءات، بعض تحركات لونية هنا على الجهة، لأن هنا انعكاسات ضوئية خاضعة لحركة المياه وحركة السحب ووقت المنظر وهكذا. لون برتقالي لاحظوا كيفاش غنوزعوا في المساحات هنا بطريقة عشوائية ولكن في مساحات محددة. نحاول نملأ المساحات باللون البرتقالي مع الحفاظ على اللون الأول، ثم نمشي الآن أسفل الصخور على الجهة اليمنى باش نصنع تفاصيل كذلك كيف ما بديت في الأول. ولاحظوا الطريقة ديال صنع التفاصيل باللون البرتقالي اللي درت فيه الأصفر والأحمر، الأصفر أوكر بطبيعة الحال، باش ندير هنا أحجار وصخور خارجة من هذه الصخرة الكبيرة. لاحظوا الضربات ديال الفرشاة لسان الطير
فرشاة رقيقة ودقيقة. ممكن تستعملوا فرش أخرى اللي غتعطيكم مثل هاد الضربات، إلا أنني أستعملها دقيقة وتساعدني في مثل هاد الضربات بهذا الشكل. ونفسها هي غادي نحاول نصنع بها ضربات أخرى غتشوفوها من بعد. نحاول ندير لون في المساحات اللي بقات مضللة خفيف كأنه اللون الأصفر والأسود، لأن هذه المساحة كلها فيها ظل، رغم أن الانعكاس الضوئي هنا درته ولكن راه فيها ظل بهذا الشكل. غنبدا الآن في تفاصيل أخرى. نبدا ندير في التشققات وعروق داخل هذه الصخرة باللون الأسود والأحمر. ولاحظوا هذه العروق وهذه التشققات اللي غندير هنا بفرشاة لسان الطير غتصنع كذلك الفارق في هذه الصخور، غتعطينا الحقيقة والواقعية في هذه الصخور. لاحظوا الضربات. ما غاديش نتعمق هنا في هذه الشقوق لأنني ما عنديش لون مثلا مكثف باش ندير هذه التشققات، لأن اللون الأول اللي درت اللي هو الأسود والأحمر وخليط غيساعدني باش تبقى هذه التشققات باينة وواضحة. لذلك كندير أنا شقوق خفيفة. لاحظوا نحاول ندعم المساحات اللي فيها الشقوق، ندخل بعض الضربات باللون الأسود. ولاحظوا عملية توزيع هذه الشقوق في المساحات كيفاش غتعطيني الفارق تماما، وكتبان الصخور كأنها حقيقية وكأنه يعني كأنها صورة ماشي رسم. دائما مع اللون الأسود والأحمر يعني بني، نحاول دائما نقلب على المساحات اللي فيها تشققات ونخلق حركة ديال التشققات هنا في هاد الصخور. ولاحظوا هاد العملية وهاد التوزيع اللي درت غادي تترجم المنظر تقريبا أكثر من 50% لهاد الصخور، وغتبين يعني شكل الصخور وغتنسجم حتى الألوان اللي درت في الأول مع هاد التشققات. وغادي نحدد بها حتى المساحات اللي غندير من بعد ديال الإضاءة، لأن هناك إضاءة قادمة غادي نستعملها في هاد الصخور باش نبين المساحات اللي ضاربة فيها الإضاءة. وغادي نتلاحظوا بعد هاد العملية يعني الدور ديال هاد التشققات اللي درت وهاد العملية اللي درت ديال تخطيط التشققات في هاد الصخور بفرشاة لسان الطير وباللون البني اللي هو خليط من الأسود والأحمر. لاحظوا غندير عمق هنا ديال اللون في هاد المساحات باش يبان كأنها صخور قديمة يعني بحرية. لاحظوا نكتف هنا هاد العملية لأن المساحات اللي كيكون فيها مثلا هاد العمق لوني دائما نكتف فيها اللون والعروق والعمق ديال اللون ونلون المساحات بالأسود والأحمر. الآن غتجي عملية توزيع الإضاءة، اللون الأصفر والأبيض. شوفوا العملية ديال التوزيع دائما كنمشي للخطوط اللي رسمت ونحدد المساحات، لأن هاد الخطوط عطاتني المساحات اللي خصني ندير فيها الإضاءة باللون الأصفر. لاحظوا اللون الأصفر كيفاش غنوضعوا ما بين الخطوط وندمجوا بالأصبع بضربات خفيفة. وغتلاحظوا بأن هاد الإضافة لهاد اللون عطات الفارق وبينت انعكاس الأمواج على الصخور. لاحظوا معايا هاد اللون الأصفر اللي غنبدا نوزع فيه الآن غيعطي يعني واحد الرفلي ديال انعكاس الأمواج على الصخور بطريقة رائعة وسلسة. لذلك أنا حددت قبل ما ندير هاد الألوان ديال الإضاءة درت تشققات باش تعطيني المساحات اللي غنوزع فيها لون الإضاءة. ثم كتلاحظوا يعني المراحل سهلة بسيطة، وهاد السهولة كلها من أجل أنكم تستافدوا وتاخذوا المفيد. لاحظوا العملية ديال التوزيع الآن كنحاول دائما نحتاط باش ما نغطيش هاد التشققات، هاد الخطوط ما نغطيهاش، يبقى اللون معزول والخط حتى هو مبين تشقق. لذلك استعملت فرشاة لسان الطير لأنها دقيقة، الرأس ديالها دقيق وكيعطيني المساحات ديال التلوين. الآن غندير واحد الحركة ديال الإضاءة هنا في المساحات ديال الصخور باللون أبيض وأصفر، لأن اللون الأول أصفر، هنا اللون أبيض وأصفر باش نعطي الإضاءة أكثر لهذه المساحة لأنها معرضة للإضاءة أكثر. لاحظوا ضربات ديال فرشاة لسان الطير كيفاش كتحدد ليا
الإضاءة، ثم نستمر على نفس اللون بدوك الضربات الأولى اللي درت، وندخل نتعمق في التفاصيل ديال الصخور باش نبين الإضاءة بنفس العملية. ولاحظوا في العملية ديال التلوين راها بخفة، ما كنضغطش على الفرشاة، كنوضع الفرشاة ونجر بجرة خفيفة، ندمج بإدماجة خفيفة كذلك. لاحظوا العملية سهلة بدون تعقيدات. ولاحظوا الآن الألوان كيفاش انسجمت، اللون البني والبرتقالي والأصفر واللون الأول اللي هو أوكر اللي دمجته مع البنفسجي والأسود. الآن التفاصيل لتحت غنبدا فيها في الإضاءة. درت هنا اللون بنفسجي وأبيض وأصفر وأسود. ولاحظوا هاد الإضاءة كيفاش غتبان على هاد المساحات. غنوزعها في الواجهة ديال الصخور بخطوط، ودائما كيف ما قلت راه غنحترم الخطوط والتشققات اللي درت في الأول باش نحدد الإضاءة بشكل كبير هنا وتبان الإضاءات. نمشي كذلك للصخور أو الأحجار الصغيرة لمحاذية لأمواج البحر باش ندير فيها إضاءة باللون البرتقالي والبني. البرتقالي والبني حتى هو لون فارق على هذه الألوان. ولاحظوا يعني اللون البرتقالي والبني اللي درته هنا مختلف على الألوان الأخرى، لأنه بقرب المياه كتبان الصخور مبللة، يكون اللون قريب من ألوان الأمواج. ثم نعطي الإضاءة لآخر هذه الصخور تحت في الأسفل باللون البرتقالي والأبيض. لاحظوا برتقالي ضفت عليه الأبيض عطى لون فاتح، غنضيفه حتى هو نزيدو على التكوين اللونية ديال هاد الصخور، لأن هاد الصخور يعني فيها تقريبا 7 ألوان أو 8 ألوان منسجمة من نفس العائلة ديال الألوان. ألوان دافئة كتستعمل بطريقة رائعة فوق ألوان الظل اللي هي اللون الأسود والأحمر والبنفسجي، لأن تركيبة اللون الأول ديال الصخور كانت بهذا اللون، لون أسود وبنفسجي وأحمر. حاولت ننوعها على حسب المساحات. لذلك دائما البناء اللوني خصنا نأكدوا عليه وخصنا نعتمدوا عليه، لأنه هو الأساس. البناء اللوني الأصلي اللي هو اللون الظل. لاحظوا الآن الخطوط وبعض الضربات غنديرها فوق الخطوط اللي درت الأولى باش نبين الإضاءة الانعكاس الضوئي وبعض اللسعات الضوئية الخفيفة اللي غتعطيني الفارق في هذه الصخور. ثم نعاود نأكد مرة أخرى الضربات في الجوانب، ندير لون بني وأحمر، نحاول نوزع توزيعة أخرى ديال اللون أحمر هنا على هذه المساحات. ولاحظوا كيفاش غيبان الآن هذا اللون من اللي غيدخل على اللون الأصفر اللي درت. لاحظوا الضربات ديال اللون البرتقالي هنا كيفاش غيعطيني الفارق برتقالي وبني بطبيعة الحال، لأنني غادي نضيفه في المساحات. وبان لي بأن هذا اللون خاصو يكون مناسب للون ديال الرمال تحت. راه الانعكاس الضوئي حاضر في جميع الزوايا ديال المناظر الطبيعية، حتى هذه المساحة ديال الرمال المبللة والرمال الناشفة حتى هي غتعطي انعكاسها على الصخور. نعاود نبني عمق آخر للون هنا باش نأكد المساحات اللي فيهم الظل ديال التشققات باللون الأسود والأحمر. ولاحظوا كيفاش غنبني في هذه المساحات باش نحدد مساحة اللون البني والأحمر على هذه المساحة أو هذه الزاوية من الصخور. لاحظوا تشققات دائما حاضرة، لأن هي العنوان ديال هذه الصخور وهي اللي غتعطي الواقعية في هذه الصخور، العملية اللي كتوج كاع التوزيع اللوني هنا. وتصوروا معايا بدون تشققات في هذه الصخور يعني غادي تبان الصخور ناقصة شيئا ما. التشققات لعبت دور كبير في إظهار نتوءات ديال هذه الصخور وواقعية هذه الصخور بطبيعة الحال مع التوزيع اللوني الدقيق المنسجم. آخر عملية في الصخور اللي هي تحت الصخور، ونبدأ في رسم الأحجار اللي بجانب هذا الشاطئ باللون الأسود والأحمر. كيف ما شفتوا غنحاول ندير صخور بالجوانب ونبني دائما اللون ديال الظل أولا، ثم ما تبقى من تفاصيل وألوان الإضاءة بفرشاة لسان طير. ممكن نوزع الألوان بفرشاة أخرى أنجولو أو فرشاة مروحة الصغيرة كذلك كتوفي لي بالغرض.
نحاول ندير صخور وأحجار على الجوانب. لاحظوا باللون الأسود كيف ما قلت والأحمر، ولاحظوا هذا اللون كيفاش غيأكد ليا بعض الظل على الجوانب ديال الشاطئ، وغيبين لي الجماليه ديال اللون الظل والضوء على الجوانب. ولاحظوا اللون الاصفر هنا لوحده ما عطانيش الجماليه. هاد الاضافات غتبين المنظر متكامل، لان المناظر الطبيعيه كتزينها كثره التفاصيل وكثره الالوان. لاحظوا الضربات ديال النقط وبعض الاحجار اللي غنديرها هنا بفرشاه لسان الطير، ونأكد دائما لون الظل في الاول. نكتر هنا الاحجار والحصى باش نبدا في عمليات ديال الاضاءه هي اللي غتختم ليا الجمال وواقعيه هذا المنظر. نعطي ظل للصخور باللون الاسود والاحمر والبنفسجي، ودائما التركيبه اللونيه راه كنخدم بها اللي هي الاسود والبنفسجي والاحمر مع اضافات اخرى الازرق والاخضر، ولكن التركيبه الاصل هي هاد ثلاثه الالوان. ثم نضيف اللون البرتقالي على الجوانب ديال هذا الرمال، نأكد بعض الامواج وبعض الظلال في الامواج. لاحظوا هذا اللون اللي بقى لي ما درتوش، خاصني نحاول نحدد به الموجه لان لون الظل اكيد. ولاحظوا الدور ديالو هنا، لون الظل كيأكد ليا لون الضوء بامتياز. لاحظوا هذه العمليه والتوزيع ديال لون الظل كيفاش حدد ليا الموجه والحدود ديالها مع الامواج الاخرى بالقرب منها. ونزيد كذلك نضيف هذا اللون بني على الجوانب باش نعطي لي اللون قوه وتبان الالوان منسجمه مع اضافات للاضاءه بطبيعه الحال. الان غنبدا نعطي اضاءه باللون بني على الصخور، لون احمر واسود واصفر مع اضافه للابيض. ودائما الاضاءه على الجهه اليسرى باعتبار الاضاءه من الاول على الجهه اليسرى في جميع المنظر. الفراغات ديال لون الظل ضروري كنتركها في الاحجار هنا. لاحظوا العمليه ديال التوزيع على الجهه اليسرى، ثم نضيف اللون الابيض والاصفر من الجوانب ديال الاضاءه باش ناكد الاضاءه بشكل رائع. نخلي الجانب اللي فيه الظل يبان لانه ضروري ومؤكد باش تبان الاضاءه بامتياز، ولولا الظل ما تبانش الاضاءه. حاول ندير اضاءات باللون البرتقالي والاصفر والابيض على هاد الاحجار. ولاحظوا العمليه ديال التوزيع غنديرها بالدرجه الاولى اللي هي الاصفر والابيض والاحمر، ومن بعد غندير الاصفر والابيض فقط باش نعطي اضاءه هنا. لاحظوا العمليه ديال التوزيع بفرشاه لسان الطير، الابيض الان والاصفر يأكد لي الاضاءه في هذه الجوانب. لاحظوا الاضاءه كتبين هاد الجهه كلها مضيئه فيها انعكاس ضوئي رائع. وحاولوا تلاحظوا معايا وتنتبهوا معايا لضربات درتهم في الموج المبلل بالبرتقالي، عطاو انعكاس ديال الصخور تما على ديك الجهه، وكذلك امواج البحر. حاولوا دائما هذه الملاحظات. الان غنوزع امواج بفرشاه المروحه على باقي المنظر، غيحرك ليا الامواج وغيحرك ليا حتى المنظر، غيحييه ويعطيه اضافات رائعه واضاءه بفرشاه المروحه. تقريبا هذه الضربات الاخيره في هذا المنظر. كنتمنى تكونوا قضيتوا معايا يعني وقت ممتع ومفيد مع هذا الفيديو الرائع اللي فيه عديد من التقنيات. دائما استسمح على الاطاله لان هناك تفاصيل لا بد لها من الاطاله باش يستافدوا جميع الفئات ديال الرسامه. اتمنى من الله تكونوا استفدتوا وتمتعتوا في هذا الفيديو. ما تنسوش دائما اشتراك في القناه والضغط على زر لايك ومشاركه هذا الفيديو بين احبابكم واصدقائكم. القاكم في درس جديد ان شاء الله. الى ذلكم الحين استودعكم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.